دخول إلى مسار قنوات الاتصال. هاي هون في قلعة القسطل، احنا هون في قلعة القسطل الفلسطينية اللي سقط فيها شهيد عبد القادر الحسيني. هون هاي قنوات الاتصال، هون كانوا بتخندقوا الثوار. يلا.